السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سهلة جدا وبسيطة اللي احنا شايفينها دي لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي 3D. سهلة جدا ومميزة وفيها كمان تلاعب بالألوان، واحنا طبعا لسه في مجموعة الفيديوهات أو سلسلة الفيديوهات الخاصة بتلاعب الألوان، مع اختلاف طبعا الوحدات اللي بنشرح بيها. شرحنا أكتر من فيديو بطريقة عمل المربع المصمت أو مربع الأعمدة، وان شاء الله النهارده هنشرح الوحده دي زي ما احنا شايفينها شكلها ده. وفي فيديوهات جايه كتيره باذن الله في وحدات كتير جديده وشكلها مميز، وبتدينا طبعا شكل 3D لبطاطين البيبي طبعا او مفارش السرير. هنستخدم مع بعض خيوط صوف متوسطه السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. مش عارفه هي مش باينه، نوضح بس الكاميرا. اعتقد كده واضحه بالنسبه لنا. طيب سمك الخيط كمان زي ما احنا شايفينه بالشكل ده. الوحده بتاعتنا بتدينا شكل سداسي، يعني احنا لما نجمع احنا لازم نجمع 3 الوان و3 وحدات علشان ناخد الشكل اللي احنا محتاجينه للمفرش بتاعنا. الوحده بتاعتنا بتدينا طبعا مع 2 كمان، يعني واحده بتتشبك في المكان ده وواحده بتتشبك في المكان ده، بيدينا في النهايه شكل سداسي. هوريكم شكل المفرش طبعا المطلوب او المقصود نشغله مع بعض النهارده الوحده بتاعته. ده بيكون طبعا شكل المفرش. بنستخدم 3 الوان، وطبعا انتي بتحددي ال3 الوان اللي انتي محتاجاهم حسب التدريج اللي انتي حباه، ممكن يكون على حسب فرش البيت، او شوفي الالوان طبعا اذا كنتي هتعمليها هديه لحد، شوفي الالوان اللي الشخص ده بيحبها وتبتدي تكوني مفرش 3D زي ما احنا شايفين من الالوان ال3 اللي هتختاريهم زي ما انتي حابه. بنجمع 3 وحدات زي ما احنا شايفين، بتكون واحده فيهم بالعرض وبعد كده بنشبك واحده فيهم هنا واحدة هنا، بتدينا شكل سداسي. في النهاية انا عندك هنا زاوية وزاوية 2 وزاوية 3 وهنا 1 2 3. في النهاية طبعا بيكون عندي 3 زوايا هنا و3 زوايا هنا، ومن جوه بيكون انا عندي زاوية هنا وزاوية هنا مشبوكين في بعض، وهنا زاوية هنا وزاوية مشبوكين في بعض زي ما احنا شايفين. هناخد في النهاية الشكل السداسي الجميل دوت. وفي النهاية طبعا بتشبكي بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين طبعا في الصورة. نبتدي نشرح مع بعض، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب الخيط بتاعي. في البداية طبعا بنرتفع 4 سلاسل، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على هوا بالشكل ده. هدخل داخل الحلقة هلف الخيط وهخرج. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية علشان ابتدي اكون سلسلة. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4. هسيب 3 سلاسل واروح لاول واحدة اشتغلتها، بدخل الف الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. طيب في البداية كده هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، نبتدي نشتغل بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين في الشكل بتاعنا كله. طيب هرتفع، انا محتاجة ان العمود الاول بس ارتفع فيه سلسلتين وبعده سلسلة. ليه؟ احنا دايما متعودين ان احنا بنرتفع العمود بلفة 3 سلاسل، صح؟ انا حابة ان الشكل بتاعي لما ارتفع، لو ارتفعت 3 سلاسل وكملت بعديهم سلسلة هحس بفراغ شوية في المكان اللي انا هشتغل فيه. طيب احنا هنرتفع سلسلتين وهعتبرهم هم اول عمود بلف عندي. السلسله اللي شلتها دي احنا شلناها طبعا بغرض ان احنا ما نخليش الفراغ بتاعها باين او الغرزه بتاعتنا مش واضحه ان هي طبعا مكان الارتفاع. يعني هرتفع سلسلتين وهعتبرهم عمود، بس احنا عارفين ان العمود بلفه 3 سلاسل عشان محدش يتلخبط معايا، وبعديهم سلسله، يعني انا كده ارتفعت 3 سلاسل. هدخل داخل الفراغ بتاعي زي ما احنا شايفين وهشتغل كام؟ هشتغل 3 عمود بلفه كده 1. وهنشوف دلوقتي غرزة العمود بنشتغلها ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاي من اسمه، اصبح معايا حلقتين، الحلقة الاساسية واللفة اللي انا لفتها. هدخل تاني داخل الفراغ بتاعي اللي فيه ال4 سلاسل، الف الخيط واخرج. معايا كده على الابرة 3 حلقات بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. تاني بكرر، معايا حلقة بلف الخيط بقى حلقتين، هدخل فراغي داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده بعد ما اشتغلت عمودين هشتغل، احنا اشتغلنا سوري 3 عمود، هشتغل سلسلة مسافة. تاني في نفس الفراغ هدخل واشتغل كمان 3 عمود، 1 2 3. بعديهم سلسلة، دي كده مجموعة ودي مجموعة، والمفروض ان احنا طبعا في المجموعة رقم 3 اخدنا سلسلة بناخد كمان 3 عمود، 1 2 3. كأنك بتعملي مربع، لكن طبعا الشكل هيختلف في السطر اللي جاي.
بعد ال3 عمود باخد سلسلة، واروح في النهاية بقى المجموعة رقم 4 بشتغل فيها 2 عمود بس. طب فين التالت؟ المفروض ان هو السلسلتين اللي احنا ارتفعناهم في البداية. كده عمود 1 2، التالت احنا اشتغلناه في البداية. طيب عندي هنا السلاسل بتاعتي 1 2 3، هعد بقى 1 2 هدخل فيها، خلي معايا طرف الخيط بتاع البداية ده نخفيه، والف الخيط واخرج من الحلقات ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. يبقى انا اشتغلت ايه؟ اشتغلت كده غرزة منزلقة فوق العمود الاول. هروح للسلسلة بتاعتي والف الخيط واخرج بمنزلقة تانية وارتفع تاني. انا عايزة اشتغل داخل الزاوية، هرتفع. بس هنا عايزاكم تلاحظوا معايا طريقة الشغل في الزوايا اللي هنبتدي نشتغلها يا بنات. المفروض ان احنا الزاوية اللي على اليمين اللي هبتدي عندها دي هي نفس العدد اللي هشتغله في الزاوية دي. وهو ايه العدد ده؟ عمود سلسلة عمود. لكن الزاويتين اللي على اليمين وعلى اليسار هشتغل داخل كل زاوية فيهم المقابلين لبعض دول 3 عمود سلسلة 3 عمود. يعني دايما في المكان ده والمكان ده بيكون عمود سلسلة عمود، لكن المكان ده والمكان ده بيكون 3 عمود سلسلة 3 عمود. ونلاحظ الفرق ده علشان يبتدي يدينا الشكل اللي احنا شايفينه يا بنات. طيب نبتدي تاني نرتفع 1 2 3، وهعتبرهم عمود بلفة وبعده سلسلة. هروح فوق العمود الاول او فوق نفس الفراغ اللي انا فيه يا بنات، عفوا فوق الفراغ هو هدخل وهشتغل عمود بلفة. اذا انا كده اشتغلت الزاوية الاولى بتاعتي عمود سلسلة عمود. هروح بقى لل3 عمود دول واشتغل 3 عمود فوقيهم. 1 2 3 عمود. طيب انا كده اشتغلت الزاوية الاولى واشتغلت ال3 عمود، وصلت للسلسلة اللي هنا دي. اتفقنا في الزاوية دي بنشتغل ايه؟ 3 عمود سلسلة 3 عمود. كده 1 تاني في نفس الفراغ، 2 عمود تاني في نفس الفراغ، 3 وسلسلة، وهدخل تاني في نفس الفراغ هو اشتغل كمان 3 عمود. 1 2 3 في نفس الفراغ. اصبح اشتغلنا في الزاوية الاولى ايه؟ عمود سلسلة عمود، وفي الزاوية التانية اشتغلت 3 عمود سلسلة 3 عمود. ليه انا بتاخر الاعمدة بتاعتي دي كده؟ عشان حرف الفي للعمود الاول دوت هتلاقوه مختفي تحت الاعمدة دي. يعني انا لو سبتها كده هحس ان الفراغ بتاعي الاول ده، لكن ده الفراغ رقم 2. وما تنسوش كده عشان الاعمدة والعدد بتاعكم ما يتلخبطش. هروح اشتغل على 3 عمود 3 عمود. 1 طبعا الفراغ بتاع كل غرزة بنشتغل فيها تحت حرف الفي او رقم 7 باين. 2 3. وصلنا للزاوية المقابلة للزاوية دي اللي اشتغلنا فيها ايه؟ عمود سلسلة عمود. هشتغل عمود سلسلة عمود زيها بالظبط. 1 عمود وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ 1 عمود. هرجع الاقي 3 عمود بشتغل فوقيهم 3 عمود. كده 1 2 3. طيب وصلنا للزاوية اللي هي مقابلة للزاوية دي بشتغل فيها 3 سلسلة 3 في نفس السلسلة. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 3 دبل كروشيه 3 عمود بلفة. 1 2 3. بص انا كده ما تاخرتش الاعمده بتاعتي، صح؟ لو جيت اشتغل هتلاقوا ان انتوا بالنسبه لكم اللي بارز قدامكم الفراغ اهو، صح كده يا بنات؟ اهو في المكان ده، لكن ده مش اول فراغ. لازم تاخر الاعمده بتاعتي هيظهر لك اول فراغ زي ما احنا شايفين. ابتدي اشتغل فوق الاعمده دي. طبعا احنا تحت احنا كنا قفلنا ايه؟ اشتغلنا عمودين. وطبعا فوق العمود الاول هنا عندي دوت احنا ايه؟ اشتغلنا عمود سلسله عمود. يعني انا اشتغلت كده الزاويه، اذا انا محتاجه اشتغل ال3 عمود بتوعي دول. 1 2 3. احنا طبعا اشتغلنا الزاوية في تاني سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه؟ هو تكرار السطر اللي فات،
وكمان احنا عندنا مجموعة السطور بيكون 1 2 3 4. احنا كده اشتغلنا مع بعض 2 وهبتدي معاكم التالت، بس مش هكمله معاكم لاني انا عارفة طبعا ان نفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها السطر اللي فات هي نفس التكرار بتاعنا. طيب انا محتاجة اشتغل عند السلسلة اللي في الزاوية دي، همشي بمنزلقة تاني لغاية المكان اللي في المنتصف ده مكان الزاوية، برتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبر ان انا اشتغلت عمود سلسلة، وفي نفس الفراغ بشتغل كمان عمود بلف. في كل مجموعة عندك بيزيد كام عمود يا بنات؟ بيزيد 4 عمود، عمود من الناحية دي و3 من الناحية دي، يعني بيزيد على العدد اللي انا اشتغلته 4 عمود. تحت كان معانا ايه؟ 3. فوق لما هيزيد على ال3 دول 4 هيبقى العدد معايا 7. فوق هيبقى 11، بعد كده هنشوف بقى بعد كده في السطور اللي باقية 15 وهكذا. طيب احنا دلوقتي اشتغلنا عمود سلسلة عمود، هنبتدي نشتغل على مجموعة الأعمدة بتاعتي. أعمدة عندي كده ايه يا بنات؟ انا العمود الاول اللي هو السلاسل الاتنين مش بعدهم من المجموعة دي، انا بعد العمود الاول بس اللي انا اشتغلته من المجموعة دي، اما العمود اللي هنا ده بعده مع المجموعة اللي على اليسار. كده 1 2 3 4 5 6 7 8. نبتدي بقى داخل السلسلة نشتغل 3 عمود كده، 1 يبقوا 9، واللي بعده 10، واللي بعده رقم 3 يبقى 11. يبقى المجموعة الواحدة عندي بقت 11 عمود. بعد كده سلسلة وهدخل تاني اشتغل 3 عمود، 1 2 3، وبعد ال3 عمود بشتغل 1 يعني 3 كده، 4 5 6 7 8 9 10، وفي الزاوية هنا 1 يبقى 11. وبعد كده الزاوية دي بقى احنا ايه؟ طبعا المقابلة للزاوية هنا بشتغل فيها عمود سلسلة عمود، وارجع اشتغل اعمدة على الاعمدة، وفي الزاوية هنا 3 عمود سلسلة 3 عمود، وارجع اشتغل على الاعمدة اعمدة، وبقفل في تاني سلسلة بغرزة منزلقة. هكمل السطر ده والسطر اللي جاي وارجع لكم نشوف طريقة التشبيك مع بعض. رجعت لكم تاني وخلصت الوحدة بتاعتي، وكمان عملت وحدة تالتة بحيث يكون الشكل معانا ايه؟ مجتمع في النهاية. بنجيب بقى احنا عندنا وحدتين بيكونوا جايين مشبوكين بالطريقة دي، وعندي وحدة تانية بتكون مشبوك فيها الوحدتين زي ما احنا شايفين. طيب طريقة التشبيك بتكون بغرزة الحشو. شرحنا مع بعض قبل كده اكتر من مرة طريقة التشبيك بغرزة المنزلقة، وقلنا لما بنيجي نشبك بغرزة المنزلقة، لو انا وش الشغل عندي اهو، بجيب القطعتين اللي بحطهم بشبكهم مع بعض على بعض كده، بخلي وش الشغل الاتنين ملاصق لبعض وداخل الشغل، وببتدي اشبك من خلف الشغل، يعني في ظهر الشغل باخد الحلقة الأمامية بالنسبة لي والخلفية بالنسبة للناحية التانية، وهكذا. طيب انا دلوقتي محتاجة ان انا ايه؟ اشبك بغرزة الحشو. غرزة الحشو بقى بشبك على وش الشغل، ما بشبكش على خلفية الشغل. هجيب الخيط اللي انا هشبك بيه بالشكل ده اهو، واقفله عقدة بداية، وامسك الحلقة بتاعتي بالشكل ده. هجيب القطعتين اللي هنشبكهم، طالما هشبك بغرزة الحشو زي ما اتفقنا مع بعض، انا بشبك على وش الشغل، ظهرين الشغل هما اللي بيكونوا في الداخل. هاجي هنا عند المكان ده اهو، بدخل عند الحلقة الخلفية للسلسلة دي، وعندي الحلقة اللي هي تعتبر الحلقة الأمامية للسلسلة دي، والحلقة الخلفية للسلسلة المقابلة ليها. هسحب بقى الحلقة دي اللي انا عملتها عقدة البداية من الناحيتين، هسحب كمان للداخل كده، عايزة اخلي الخيط اللي هو البداية ده في الداخل عشان ما يضايقنيش. طيب في نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة، وهدخل تاني في نفس الفراغ اشتغل غرزة حشو. بعد كده ببتدي اكمل بقى على كل سلسلة او حرف في قابلني. انا عندي حرف الفي اهو، حرف في اهو، في ضلع امامي فرونت لوب، وفي ضلع خلفي الباك لوب، ضلع امامي فرونت لوب وباك لوب. انا لما باجي اشبك بدخل في الضلع الامامي اللي قصاد عيني، في القطعة اللي قصاد عيني، وانا كده على وش الشغل ده، وهنا كده بردك وش الشغل. والجهة التانية بروح للحلقة الخلفية، انا عندي دي الامامية ما بسيبها، واروح الحلقة الخلفية، يعني الاتنين اللي بعيد عن بعض، الامامية عندي والخلفية الناحية التانية. هلف الخيط واخرج من تحتهم هما الاتنين، بقى عندي حلقتين على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم تاني. بكرر الحلقة الامامية الفرونت لوب من قدامي، والناحية التانية الحلقة الخلفية اللي هي بعيدة عن وشي، يعني سبت الامامية تحت، هدخل في الخلفية الباك لوب، هلف الخيط واسحبه من ناحية من تحت الاتنين، والف الخيط واسحبه من الحلقتين اللي عندي على الابرة تاني. بكرر
الحلقة الامامية من عندي والحلقة الخلفية من الناحية التانية، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، وهكذا بكرر. طبعا دي مكان السلسلة عندي هنا، مكان السلسلة، وبعديها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15، وكده عدد الغرز مقابل لبعضها، بين السلسلة قصادها السلسلة اللي زيها. طيب زي ما احنا شايفين بتكون دي شكل التشبيك بتاعي زي ما انا شايفة كده. بيكون طبعا التشبيك فيه جزء بارز، وده طبعا زي ما موجود عندنا في الصورة، باختلاف طبعا او بخلاف طريقة التشبيك بغرزة المنزلقة او بالخيط والابرة، ان بيكون الشكل عندي كأنه بالظبط زي الشكل اللي في الخلف ده، متساوي وما فيهوش اي بروز. لكن احنا طبعا لما بنحب نقصد ان احنا نعمل الشكل البارز ده بنشبك بغرزة الحشو. ولما باجي اشبك زي ما شفنا مع بعض في الوحدتين دول، بشبك فين يا بنات؟ بشبك على وش الشغل. لما بشبك بغرزة المنزلقة بشبك بايه؟ بشبك على خلفية الشغل. طيب ببتدي بقى انا هنا دلوقتي، لو انا مش عايزة افصل هبتدي اكمل الاتجاه التاني، بس انا طبعا مش هينفع ان انا اشبك كل الاتجاهات في مرة واحدة، فبكمل بقى الطريقة بتاعتي. انا واقفة هنا شبكت دي في دي، نكمل. الخيط بيكون للخلف، عايزة اكمل بقى ايه، ممكن يا اما امشي كده او امشي كده على حسب ما احنا حابين. طيب دلوقتي هرجع بس الغرزة الاخيرة اللي هي عند السلسلة، لاني محتاجة ان انا ايه، مضطرة ان انا اشبكهم هما 3 مع بعض. هاخد الحلقة الامامية من عندي هنا، والحلقة ايه هنا فين عشان نكون مظبوطة، والخلفية من الناحية دي، وفي السلسلة دي كمان هاخد الخلفية منها اهو. هخرج من تحت دي ودي ودي، بقى حلقتين هعمل بيهم غرزة حشو. بس وصلت كده للاتجاه بتاعي دوت، بكمل بقى على الاتجاه ده زي ما احنا شايفين. بكده بكون شبكت الجزء الاتجاه ده كمان، بمشي بقى ايه على الحلقات بتاعتي لغاية ما اوصل للسلسلة، وفي الاتجاه ده برضك بمشي. بس هنا بقى ايه، بستنى لما بكون بشبك وحدات تانية وبشبكها ايه مع الوحدات التانية زي ما احنا شايفين. طريقة تشبيك سهلة، وحدة سهلة جدا وبسيطة، بناخد منها مفرش 3D سهل جدا وبسيط. اتمنى ان الفكرة تكون نالت اعجابكم، ومتنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.